خوت كاملين شفتوا هاد الفيديو ديال الدري هذا واللي صراحة تسرع وتقبح على هاد السيد هذا وما دار فيديو لا اخلاقي كيف ما كنقولوا، ولكن حنا ما جيناش باش ننتقدوه بزاف، حنا جينا غير باش نعطوه نصائح. شوي شوي وخذ. اللي خلص راسي مش راح علي ما قالوا الدراري 5 سنين الله يهديك. يا واد. اول حاجة اخويا الزين، انت كدير محتوى ياك، ما عندكش الحق اول حاجة تصور داك السيد بديك الطريقه، يعني يقدر يتابعك ولا شي حاجة. ثاني حاجة اخويا، الا كنتي كدير محتوى ما تخليش اخويا الادسنس والفيسبوك والشهرة تخليك تخلى على المبادئ ديالك والانسانية ديالك. ما تنساش انك كتعيش في واحد المجتمع اللي ما عندوش.